هالو لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ بخير؟ صحيحه؟ مالين الدار؟ كلشي بخير؟ الوغ اليوم رجعت لكم فيديو جديده اللي غادي تكون فيديو اول. غادي نشارك معكم المشتريات ديالي، غادي نعطيكم الاثمنه هكذا. الا عجبكم لي زارتيكل تقدروا تمشيو تشريوهم، خصوصا ان هذه هي لا بيريود ديال لي سولد واغلبيه ديال لي بوتيك دايرين دي بروموسيون. فغادي نبداو دابا باش ما نطولش عليكم في الفيديو لحقاش عندي با مال دارتيكل. الوغ اول حاجه غادي نبداو بزارا لحقاش هي اللي شريت فيها حاجه وحده. من زارا خديت ساكادو اللي هو في نفس الوقت بامكانك تحملوه بحال ساكادو وبامكانك تحملوه بحال ساكاما داير بحال هكذا سامبل اي فريمون عجبني بزاف. كيتفتح من هنايا هكا. انا غادي نفرغو من الداخل. فوالا فريمون عادي هكا كبير جاي، ما فيش جيوبه من الداخل، يعني كلشي كترميه في نفس البلاصه. اي هنايا كيتسد هكا بهاد الطراقيات فوالا باش كيتزير صافي. ومن هنايا كيتسد بهاد الطريقه هذه. وفي الجنويبات عنده هكا واحد جوج سنيسلات الا بغيتو تحطوا فيهم سوارات ولا الصرف. هادو اليدين الساكادو هكا الا بغيتو تهزوه ساكادو. وهنايا كاينه صمطه زايده كديروها هنايا وهنايا، بامكانكم تهزوه هكا بحال ساكادو، يعني تهزوه هكا. هو كان كيدير 25 اورو تقريبا 26 اورو، وانا خديته بناقص 40%، يعني تقام عليا الا بقيت عاقله تقام عليا بشي 17 اورو كنظن 17 ولا 16 اورو. ولاو كيعجبوني بزاف لي ساكادو لحقاش كيجوني براتيك، خصوصا دابا الشتا ملي كتكون الشتا والبرد كتهز المظل ولا كنتي هاز كارطابل ديال البيسي هكا في يدك والصاك فالصاك كيعذب. الوغ كو ساكادو كديرو هكا على ظهرك وفريمون كتبقى ترونكيل. خديت واحد جوج ديال لي زارتيكل هادو خديتهم من المطار ديال برشلونه من عند ناتورا، واحد لا بوتيك سميتها ناتورا داير بحال هكا. هذا فاش كدير الباسبور. الوغ هذا ليا. و خديت واحد اخر للزوج ديالي داير بحال هكا مرسوم فيه الخريطه ديال العالم هكا. خديتهم ب 4 اورو الواحد، ما كانش عليهم بروموسيون مي بغيت نوريها لكم او كاو عجبتكم. هاد لا بوتيك ناتورا كاينه في اسبانيا، ما عرفتش واش كاينه في محل زعما في مدن ولا بلدان واحده اخرى، مي الا جاتكم الفرصه تمشيو لاسبانيا خذوها فريمون. دخلوا لا بوتيك فريمون زوينه. الوغ مشيت لواحد السوبر مارشي في شتوتغارت سميتو غوزمان كاين في بعض المدن الالمانيه، وخديت منه زويلا برودكتس. الوغ فوالا خديت هاد لا تروس هادي فريمون كنت نتسطا نشري شي برودوي ديال زويلا. اكيد كتعرفوا زويلا هي يوتيوبرز بريتيش ومخرجه لي برودوي ديالها، مخرجه هكا دي تروس، مخرجه دي برودوي دو سوان ديال الجسم، ومخرجه لو كوتي لايف ستايل داكشي ديال لا ديكو. اي كنت باغا فريمون نجرب لي برودوي ديالها نشوفهم كيفاش دايرين. ما جايبينش اخر ما خرجت اللي هي سنويلا، ولكن قلت ماشي مشكله حتى هادو جدادين. خديت هاد لا تروس هادي فريمون زوينه. هادي خديتها ب 6 اورو، مي باغ كونطخ صراحه جاتني 6 اورو غاليه على تروس بحال هكا. هي زوينه وكيوت وجايه هكا كبيبره، يعني بامكاني ندير فيها هكا كاع لي برودوي ميكاب ديالي ملي نكون مسافره ولا شي حاجه ولا في الصاك. ولكن زعما 6 اورو ما عرفت جاتني شويه غاليه. هي من ناحيه لا كاليتي زعما عادي، هاد لا كاليتي هادي تقدروا تلقاوها حتى في برايمارك، غير هو كان كتبقى برودوي ديال الزويله كنت باغا ناخذو. اي خديت ان دوزيام برودوي. الوغ بالنسبه لي برودوي ديال الجسم اللي لقيتهم في روزمان، لقيت دي كريم ديال الجسم، لقيت غوماج، لقيت دي جيل دوش، لقيت دي بارفان. اي صراحه ما عجبونيش زعما. انا الاكسبكتيشنز ديالي كانوا شويه طالعين، كنت كنتسنى فريمون داكشي يكون زوين بزاف. مع الاسف ما عجبنيش زعما الريحه ديال لي برودوي ما عجبتنيش. كتشوف داكشي بامكانك تلقى جوده احسن ولا بحال داكشي رخص هنايا في المانيا. فبقيت كنشوف زعما واش كيستاهل داك الثمن. شخصيا ما لقيتش بانه كيستاهل داك الثمن، ولكن قلت في جميع الاحوال غادي ناخذ شي حاجه نجربها. خديت هاد الجيل دوش هذا اللي هو شنو كتبين هنايا nettoyant hydratant pour le corps. هذا جو سي كو من بين لي برودوي جدادين اللي خرجت سميتو شاور شيك. عجبني في الباكاجين هكا وقلت غادي نجربو لحقاش كيعجبني نجرب لي برودوي ديال لي زوطخ يوتيوبرز. اي زويله صراحه عزيز عليا وكنت فرشيها بزاف. وهذا الباك هذا
تيعطيوه غراتويتمون الا خديتي جوج من لي برودوي ديال زويله، سينون كيتباع. مشيت لواحد لا بوتيك الموند هنايا سميتها يا ربي نطقها مزيان دايشمان الا بقيت عاقله عليها دايشمان. المهم نكتبها لكم هنايا لحقاش نقدر نكون برونونسيتها غلطه. وخديت منها هاد لي بوط هادو لي فريمون عجبوني بزاف. جايين هكا هنايا بسيور وهنايا بسنسله. اي انا جادور هاد لو ستيل هذا اللي كتكون فيه السنسله لحقاش سي سوبر براتيك، ما كتبقاش تقاتل معاه. اي جاي هكا ديال الدهن وفيه هنايا هاد النجيمه هادي بالحجيرات، سو كي في فريمون جاي زوين وستيل مختلف. وهاد اللون هذا اصلا ما عنديش. الوغ هذا ما بقيتش عاقله، كان يمكن شي 29 اورو كنظن، وخديته بروموسيون ب 17 اورو. اي مشيت لواحد لا بوتيك سميتها تسينزر جو كخوا، ها هي ما عرفتش صراحه كيفاش كتنطق. اي خديت منها اون فيت هادي دايره بحال اون غاليري وفيها بزاف ديال لي مارك د الحوايج ديال الصيكان. ومشيت انا خديت من عند واحد لا مارك اللي سميتها اونلي، فوالا خديت من عندهم هاد المونطو هذا داير بحال هكذا. اي هذا راه خديته باش يجيني مع هاد المونطو، داكشي علاش اون فيت جاي زوين. بون جاي عنده هكا القب وهنايا مغلف فريمون رطيطب من الداخل عادي ولكن سخيخن مزيان، ومن على برا الثوب ديالو زوين فريمون داك النوع ديال الثوب اللي كيكون هكا رطيطب. اون فيت دابا نحط لكم شي تصويره هنا تشوفوني لابسه كيفاش كيجيني. خديته في لاطاي ال، انا وليت طبيبيزه دابا شي شويش، ف يعني كيجيني شويه مزير الا سديتو، مي قلت سي با غاف باسكو خصني في جميع الاحوال خصني نضعف، ما خصنيش نبقى في هاد لاطاي هادي سينو ما عرفت فين غادي نوصل. المهم فوالا داير بحال هكا. ان توكا دابا نحط لكم تصويره باش تشوفوا كيفاش كيجي ملبوس، ولكن فريمون زوين بزاف. الوغ بالنسبه للثمن ديالو كان كيدير 59.99 اورو، هذا كان كيدير 60 اورو وخديته بروموسيون ب 29.99 اورو، يعني ب 30 اورو، يعني ناقص 30 اورو. الوغ دابا غادي ندوزو لاش اند ام. مع الاسف اش اند ام في المغرب كيتفلاو علينا، لحقاش انا ما كنحملش نشري في لا بيريود دي سولد باش اند ام في المغرب، لان اول حاجه حوايج مقطعين مسخين مرميين في الارض، نفس لي زارتيكل اللي كتشوفوهم هذا العام هما اللي كتشوفوهم العام الماجي، داكشي ما منظمش فريمون ما زوينش. بحال دابا الوقيته ديال البرد ما تلقاش كاع لي بروموسيون على الحوايج ديال البرد، تلقى بروموسيون على شي شراوط ديال الصيف. فانا في لا بيريود دي سولد في المغرب ما كندخلش كاع لاش اند ام، باستثناء البنات اش اند ام ديال مراكش ديال لو مول اللي كاين في كيليز كيديروا دي بروموسيون زوينين. ولكن هنايا فرانشمون سي لو بارادي، وحق الله عرفتي دخلت لاش اند ام ما تيقتش راسي، لي سولد زوينين اي لي زارتيكل فريمون زوينين. بون غادي نبدا لكم باول حاجه. خديت واحد الكاسكيطه، بون ما غاديش نلبسها باش ما نخسرش الفولار ديالي، مي دايره بحال هكا جايه كيوت وفيها هنايا هادو بحال القطيطات. انا ما كنشريش الكاسكيطات مي هادي عجباتني وقلت اون سي جامي الا بغيت شي نهار نديرها هكا او موان تكون كيوت فهمتوني. بون جايه فيها هادي بحال القطيطات وجايه هنايا الثوب ديالها في شكل هنايا الثوب د الكاسكيطه عادي، من هنايا الثوب بحال الجلد، فجايه فريمون كلاس وزوينه. الوغ هادي كانت كدير 15 اورو وانا خديتها ب 5 اورو، يعني 10 اورو ناقصه. فوالا غادي تصدموا في الاثمنه ديال اش اند ام. الوغ خديت هاد لا شوميز هادي دايره بحال هكا، تقدروا تشوفوها هكا تجيكم فيها الورد بزاف وتجيكم بيزار، مي في اللبسه كتجي زوينه. دير فوق منها هكا شي بيل اوفر لي سامبل اي فريمون كتجي غزاله. فوالا دايره بحال هكا وجايه طويله، بون ما طويلاش بزاف مي كوم ميم طويله. خديتها في لاطاي ال، كانت كدير البنات 15 اورو، خديتها ب 7 اورو. واحد ديزيسبا ولا ديزيسبا بالغين الا بغيتو تقولوا، ما عرفتش شنو كيسميو هذا لو ستيل هذا. فوالا دايرين بحال هكا فير ميليتير وجايين زوينين مريحين، هنايا ببلاستيك. بون راكم عارفين هذا الستيل هذا ان توكا كاين في بزاف ديال لي مارك. عجبني هكا في الفير ميليتير باسكو ما عنديش هذا الستيل هذا، هكا جايه مختلفه. اللي زوين فيها جايه مبينته هذا الكحل، ما عرفتش كيبان لكم مي هذا الكحل كيبري، هذا الكحل فيه بحال دي بتيت بايات سو كيفي كيلمع.
اي هذه خديتها ب 3 اورو. خديت ايضا واحد الحذاء اللي ما غاديش نلبسو دابا في البرد ولكن غنلبسو في الربيع، جاي زوين هكا سواء الخريجه ولا انا سورتو في الخدمه كيعجبني. ما كيعجبنيش نلبس الطالون بزاف لان كنبغي نبقى مرتاحه النهار كامل، فكنت كنقلب على شي سبابط اللي سامبل وهكا مئدب وزوين. خديت هذا انا غادو مزالين بالخيوط ديالهم، فوالا داير بحال هكذا وجاي فريمون مئدب ومزيون. عرفتوا هذا الستيل هذا راه ولا كنشوفوه بزاف وجاي فريمون سامبل. الوغ هذا كان كيداير 13 اورو وانا خديته ب 4 اورو. خديت ايضا واحد لا بغيتو تقولوا موغ ولا هاد الستيل هذا ديال الكيسان هكا وكان كيدير ب 7 اورو، انا خديته ب 2 اورو. خديت هاد الساكامان هذا كحل داير بحال هكا، جاي تري سامبل. اليد ديالو هكا جايه قصيره ولكن في نفس الوقت بامكاني نطولها الا بغيت. كيتفتح هكا بسنسله، فوالا جاي تري سامبل وصافي من الداخل فيه جويب واحد صغيور بالسنسله، سينو جاي هكا غارق صافي كيتسد بحال هكا تري سامبل. فريمون عجبني وقلت في نفس الاحوال في نفس الوقت يجيني مع هاد الصبيبط ولا يجيني صراحه مع اي حاجه. يعني هذا اللي زوين فيه بامكانك تلبسوه مع الباس كلاس، بامكانك تلبسوه مع الباس سبور، طولوا ولا تقصروا اللي بغيتو، سي باس بارتو. الوغ هذا كان كيدير 15 اورو وانا خديته ب 5 اورو. شنو عندنا ايضا واحد لي بول واعرين، خديت منهم جوج، هما ماشي نفس الستيل، يقدروا يبان لكم هنا نفس الستيل مي في اللبسه بون جو في اسايي ونشوف واش نقدر نقيس هادو نبينهم لكم ملبوسين كيفاش كيجيو. الوغ خديت هاد لو بول اوفير هكا كيجي بيلو هكا كبير. عرفتوا داك النوع ديال لي بول اللي كيجيو هكا كبارين، وهذا باغ كونطخ فريمون طويل وفيه فتحه هنايا بالجنب فريمون طويل كيوصل حتى للركبه وجاي يجي هكا سخيخن وكيدفي في هذا اللون هذا اللي فريمون عجبني بزاف. خديته في لاطاي ال نو خديته في لاطاي ام لحقاش كيجي مفخفخ. بون دوكا غادي تلقاوهم عند اشانت ام، هادو ديما خذوا طاي صغيره لحقاش كيجيو كبارين. الوغ هذا البنات كان كيدير 35 اورو، انا خديته ب 15 اورو. خديت ان دوزيام اللي ماشي نفس الطول وكلشي ولكن ماشي نفس الستيل ولكن ستيل واحد اخر. خديته هكا في البلون كاسي، حتى هذا اللوين هذا كيجي زوين وسخيخ، عرفتو من النوع اللي تكمش فيه. بون هذا صراحه خصو يتشاف من باسكو واخا هكا نوريه لكم ما غاديش يبان لكم، مي بون كيجي طويل بجوج بهم كيجيو تقريبا حتى للركبه. حتى هذا 15 اورو حتى هو كان كيدير الوغ كان كيدير 40 اورو. هذا خديت واحد لي شارب ديال العنق اللي كتجي بحال هكا، داك النوع اللي كيكون يعني هكا بحال ان سيركل فيرمي وكدورو بحال هكا، فوالا وتيجي هكا سخيخن على عنقك وملوي زوين. فريمون كيعجبني هذا الستيل هذا، واصلا حتى الثوب ديالو زوين. وهذا اللون بلون كاسي ما عنديش، انا نقول لكم بشحال. الوغ هذا كان كيدير 15 اورو، خديته ب 5 اورو. الوغ خديت واحد هاد التقاشر هادو، عرفتوهم اللي كيجيو هنايا هكا قصارين، كيجيو حتى هنا باش ملي كتكون لابس هكا بحال هاد النوع ديال لي زيسبا ولا شي بالغينه ولا شي حاجه ما كيجيوش تقاشر هكا طالعين مفروشين. في نفس الوقت هادو خصهم يتلبسوا مع التقاشر سينون كيخنازوا. فخديت باكيه فيها 3 ديال لي بير كانت كدير 10 اورو، انا خديتها ب 4 اورو. وكنظن اخر ارتيكل خديته هو هاد بول شوميز. ان فيت كيجي هكا خديته واسع كيجي بحال هكا بول، وفي الكم ديالو كيجي الكماله ديالو شوميز، وفي نفس الشيء لتحت كيجي هو لاصقه فيه، فهمتوني، وكيجي هابط هكا اون شوميز. فريمون عجبني. هذا كان كيدير 30 اورو، خديته ب 15 اورو. فوالا الفيديو ديالنا تسالات. الا عجبتكم هذا الفيديو ما تنساوش تخليو لها لايك هكا. ان شاء الله الا شريت شي حاجه واحده اخرى ندير لكم فيديو اول. واشتركوا في قناتي الا كنتم مازال ما اشتركتوا، ضغطوا على الزر الاحمر وضغطوا ايضا على الجرس باش يوصلكم اشعار مني ننزل فيديو جديده. كنعطيكم موعد ان شاء الله فيديو مقبله. تهلاو ليا في راسكم. سلامه.